احنا الان في احد المجمعات السكنية، تقريرنا راح يكون عن التعليم. كلنا ندري ان امتحانات الدور الثالث على الابواب. نريد نسالك كطالب تحكي لنا شلون كان الامتحان وياك. لحظة لحظة يا طالب بابا، انت مو دزينك على صمون يا امتح، هو لو بخير كان نجح. خلينا احكي بس ماكو ناس توقف وراي. حبيبي بس تعال تعال الله يخليك، تعال هنا، تعال هنا، انا اوقف هنا الله يخليك. هذا ما اريد يحكون عليه بالتعليقات، اريد ابو الحب. والله عرفت راح تحكي، حضرت اموري يعني. تعال قلبي، تعال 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 الله يخليك. okay هسه okay الامور؟ انطيني موسيقى. يلا. ليش بامتحانات الدور الثالث تاخذون من الطلاب على كل مادة 25,000؟ ايش راح تنزل بورقه الامتحان نفر قوزي؟ ليش تقطعون النت بيوم الامتحانات؟ بعد فد مرة سوى حظر تجوال ونزلوا صبات وحطوا لنا كلب يفتشنا بباب المدرسة. هو من يطلع الاسئلة؟ ها؟ من يطلع الاسئلة؟ من يطلع الاسئلة؟ انا ابذل. ليش الاستاذ من اقول له بالامتحان استاذ بس فهمني الاسئلة، يقول لي عينك بورقتك وكبر خطك ولا تعوف الدفتر فارغ. تريد اطبق لك الدفتر سيراميك؟ ها؟ تريد اطبق لك الدفتر سيراميك؟ ليش الاستاذ بالصف يقول لي اتفل بوجهي اذا نجحت، ومن ياخذني خصوص يقول لي لا تخاف اتفل بوجهي اذا رسبت؟ ادري استاذ وجهك لو مغسله، وبعدين انا ما ادب ما اتفل، والله العظيم ما اتفل. يا اخي ما يصير هيجي، وانتم عين الطلاب. اي انتم الطلاب كاتب على الفيس مالتك مغلق للامتحانات، وكل ساعة مخابرني ليش علقت الشهادة صاحبتي؟ امشي روح اقرا زاحف، امشي روح اقرا زاحف. لو انت الثاني كل ساعة منزل post بالفيس اصدقائي ادعوا لي بالنجاح، عمي احنا ندعي لك بس انت اقرا يا اخي اقرا، لا تمتحن لو تسوي عملية مال مصران اعور خاطر الله، ما يصير هيجي. ما تصير لكم چاره، سووا لكم امتحانات دور اول ما نجحتوا، سووا لكم امتحانات دور ثاني هم ما نجحتوا، وسووا لكم دور ثالث هم ما راح تنجحون، بعد شو يسوي لكم ضربات جزاء حتى تنجحون خاطر الله. الله اكبر عليكم، اخ الله، اخ قلبي، اخ اخ. جيبوا له ماي، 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 سوداء عليه، سوداء عليه، جيبوا له ماي، جيبوا له ماي، دخلوا جوا، دخلوا جوا، دخلوا جوا، دخلوا جوا. نختم وياكم اعزائي المشاهدين. تطب لك.